Ülkemiz. Son yolundayız. Bu şekilde boşak karab okuydu kesmeli nardı. Nardı ne karab olsan Yakında bu okudum. şaşırayım. Ağa hadi kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يجيب من يدعو إلى أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينقصه حفظهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Şomul. Giyinmeyin. Allah Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Özderiz çok güzel bak kerimette. Allah'ın kudreti veren Peygamberimizin nimeti bu. Peygamberimizin şefaati, avliyaların kerimeti bu. Allah'ın çok kaçlarında var. Hadi sorun diyor. Allahu Ekber. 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 Allah, Allah.